في قلب الشرق الإسلامي، وبالتحديد في العراق والبحرين، كانت رياح التغيير تعصف بقوة. في القرن الثالث من الهجرة شهد تسلط الأتراك وانهيار مركزية الخلافة العباسية، وغرق الناس في بحر من الظلم والفقر. من رحم هذا الظلم ولدت حركة لم تكن كغيرها، إنها القرامطة. لم تكن دعوتهم مجرد مذهب ديني، بل كانت ثورة اجتماعية حقيقية نابعة من معاناة الطبقات المستضعفة من الفلاحين والعمال والحرفيين. هدفهم الأسمى كان واضحا: إقرار العدالة الاجتماعية وتحرير الناس من جور الحكام وفساد الدهاقين. لقد استقطبوا الجموع الساخطة، مؤمنين بأن تغيير الواقع لا يتم إلا بثورة جذرية. تميز القرامطة بتنظيم سري محكم، مستفيدين من فنون الخفاء والتأويل. كانت دعوتهم منظمة بشكل هرمي، ولها مراتب متعددة لا تكشف أسرارها إلا للموثوق بهم تدريجيا. استخدموا التقية كدرع لحماية أنفسهم ودعوتهم من الأخطار. لقد استعروا من الحضارات القديمة أفكارا ونظما، وأثرت فلسفة أفلاطون في تصورهم لمجتمعهم المثالي. هذه المرونة الفكرية مكنتهم من تكييف دعوتهم مع الواقع والرد على خصومهم. ما يميز القرامطة حقا هو محاولتهم تطبيق نموذج فريد من الاشتراكية على الأرض. في دولهم، وخاصة في الأحساء، سعوا لتجاوز الفروقات الطبقية. لقد جمعوا الأموال، وعملوا في مشاريع مشتركة، وتقاسموا الناتج بالتساوي. ألغوا بعض التكاليف الشرعية المعتادة، مفسرين ذلك بما يتوافق مع رؤيتهم للعدالة. كانت هذه التجربة الجريئة بمثابة حلم لمدينة فاضلة يحاولون تحقيقها. لم تدم تجربة القرامطة طويلا دون تحديات. واجهوا حملات عسكرية شرسة من العباسيين، وحاولوا الصمود. ورغم نجاحهم في إقامة دولة قوية، إلا أنهم سقطوا في النهاية على يد الشيعة الفواطم، منهيا بذلك فصلا فريدا من التاريخ. تظل قصة القرامطة لغزا تتسم بالغموض وتثير الجدل، لكنها تذكرنا بأن التاريخ الإسلامي يحمل في طياته قصصا لم تروى بالكامل، وحركات سعت للعدالة والتغيير حتى لو كانت من الظل. شاركنا رأيك في التعليقات. ما هو انطباعك عن القرامطة؟ ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لمزيد من رحلاتنا عبر التاريخ الإسلامي.